سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي صحة جيدة. كما راكم تشوفوا رانا مع تحضيرات الشهر الفضيل، ربي يدخلوا علينا بالصحة والهنا ان شاء الله. انا ما مولفاش ندير هاد التحضيرات صراحة، ولكن هاد المرة جاتني طلبية حبيت نشاركها معكم ونحيت منهم ليا انا. كما راكم تشوفوا البنات، هاد les tartes fond de tarte، 47 حبه، وصفة سحرية جد اقتصادية، وكيف شفتوها كيفاه هشوشة. هنا البنات هاد الوصفة بدون بيض وبدون نشاء. كما راكم تشوفوا جبت هاد الباسينة، la quantité شوية كبيرة، c'est pour ça خدمت في هاد la bassine. حطيت فيها 250 غرام من الزبدة، زدت معاها، بهذيك الباطه كيلت، نص البواطه حليب ونص زيت، يعني نص كيلو حليب نص كيلو زيت. حطيت معاهم رشه ملح، وشوفوا كيفاش راني بديت نطلع فيهم بال batteur. هاد الوصفة سحريه سحريه، ما نقدرش نوصفها لكم البنات، الصورة وحدها تعبر، ولازمكم البنات تطبقوا باش تتاكدوا من كلامي، خاصة البنات اللي تخدموا الطلبيات sur commande. هاد الوصفة رايحة بزاف تساعدكم، اقتصادية وتاني بنينه. انا واحدة من الناس كي نشوف وصفه بالماء ولا وصفه بدون بيض ولا كنت مستحيل نجربهم، مستحيل نجربهم، ولكن هاد الوصفة يا البنات بزاف مليحة. هنا زدت حطيت 3 مغارف كبار من السكر الناعم. هاد الوصفة اخترعتها لنا الأخت، كريمة فارس، يعطيك الصحة أختي. وراهي tendance في مواقع التواصل الاجتماعي، مدايرة حالة، وأنا هاد المرة وين حبيت نسييها معاكم، لأول مرة سييتها معاكم، درت طول فيديو. كما راكم تشوفوا بديت نضيف في الفرينة بعد ما امتزج الخليط نتاعي ولا لي كريمي، شفتوه كيفاش بديت نحط في الفرينة ونخلط بال spatule، ومن بعد نعاود نكمل نطمها بيدي. دائما نقول لكم لازم نكملوها باليد باش نعرفوا القوام اللي حابين نوصلوا ليه. هاد la pâte ما تخليوهاش طرية بزاف بزاف، وما ديروهاش يابسة باش ما تجيكمش يابسة، كيما la pâte sablée اللي نعرفوها. نبدا نطم كما راكم تشوفوا ونضيف في الفرينة حتى نتحصل على القوام اللي حابة نوصل ليه. بلا ما تنساو البنات، الضغط على زر الاشتراك l'abonner وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وال like ايضا على الفيديو. ما راكم خاصين والو، كي ديروا لي ال j'aime. لاحظتوني بالك راني نهضر بزاف على هاد القناة لاني صراحة مليت. هاد القناة والله ما هي تاعي، مانيش ندي فيها عليها دراهم، والله ماني ندي دراهم، راهي ليكم نتوما وراني نعطيكم في سر المهنة، ما مستفادة والو، تضييع فقط للوقت وفي سبيل الله. نكملو هنايا في المفيد نتاعنا. بعد ما طميتها حطيتها في هاد الكيس البلاستيكي باش ما تنشفليش، وجبت هاد les moules هادو تاعي، شفتو عندي هادو الكبار وهادوك الصغار. راح ندير mélange. انا هاد la quantité كاملة خرجت لي 47 حبه، نعم 47 حبه. هنا راح عندي زوج طرق كيفاش نابليكي la pâte نتاعي. الطريقة الاولى نجيب كيس بلاستيكي نحلها بالحلال ونحطها في ال moule. هذه الطريقة بزاف pratique، ويعني تجيكم بها الخدمة متقونه ومضمونه، ما تجيش الحبة خشينه ومعمره بالعجينه. انا ما نحبهاش كي تعود معمره هكا وتجي مبوطه بزاف بالعجينه. شوفوا كيفاش البنات بعد ما حطيتها هذوك الزوائد نحيوهم بهذا الحلال، شوفوا كيفاه تجيني باهيه. وكي نحسها خشينه نزيد نعبز عليها بالاصابع ونخرج لها هذاك الزائد ونزيد نحيه بالحلال. حسيت روحي راني نهضر بزاف، والله غير باش نوصل لكم المعلومة البنات. وايماجينيو سجلت تسجيل كامل، وكي كملت التسجيل، كنت حاطه التليفون فوق يدي ونسجل، لقيت حاطه يدي على الميكرو تاع التليفون والصوت غير واضح، وليت عاودته من ترى وجديد وانا عيانه ميته. لهذا نقول لكم اكليكي وعجام، ماكم خاسرين والو. بعد ما كملت البنات ثقبتها بالفرشيط باش ما تتبوطليش. وهنا كنت استخدمت الطريقة الثانية هذه للمبتدئات، هذه راح تسهل عليكم العملية. الطريقة الاولى على بالي بلي راح تتعطلوا، تحكم لكم الوقت، و surtout اللي ما موالفاش ديرها. بما انه الشهر الفضيل مازالوا له ايام معدودة، تقدروا تصدروهم وتخبيوهم باش في رمضان ان شاء الله نتفرغوا اكثر للعبادات، ما نبقاوش جايبينها غير كوزينه كوزينه. surtout هادو les fonds de tarte هادو يحكموا صراحة الوقت. وتقدروا ما ديروش الطريقة تاع تنحيو الزوايد بالحلال، ديروهم بالموس، ولكن انا افضل بالحلال. هنا حبيت نوري لكم كل الاشكال تاع les moules، من كل نوع وريت لكم واحدة. هنا سرعت في الفيديو باش ما تقلقوش، حاولت اني نزيد نسرع فيه قدر المستطاع باش ما تقلقوش. واللي حبت البنات تخدم في commande، نخدم كي تجيني من قبل الطلبيه راني نحكمهم، تواصلوا فقط معايا على الفيسبوك غاتو ماروسكي، باذن الله راح نخدم لكم. هنا البنات راح نعطيكم الاسعار. هاد الكبيرة دير 4000، الصغيرة، الباركيت هادو الطويل يديروا 3000، هذيك الصغيرة شوية اللي كيما هادو الكبار دير 3000، وهادوك الصغار اللي تاع القنيدلات يديروا بالفين وخمسمية. بعد ما دخلتهم واحد ال5 دقائق عاودت فكيت عليهم. شوفوا البنات لقيتهم تبوطوا شوية، نعاود نهبطهم فقط بالاصبع، ما تخافوا ما والو، ما همش فزدوا، هبطوهم فقط هكا بالاصابع، ضغطوا عليهم. وهام ليكم كيفاه طيبتهم، جايين دوغي، كاين كعبات شوية تحمروا لي بزاف بزيادة، ولكن طيبهم مليح برك. هذاك هو مع لا كريم وكل شيء رايحين يعطيكم منظر جميل وذوق رائع، على ضمانتي اللي ما تصلحلاش تعاود ترجع عندي. طريقه الاحتفاظ البنات هنايا في les porte-manger نغلقوا عليهم مليح ونحطوهم في ال congélateur. مثلا انا ما زلت باش نستهلكهم نحطهم في ال congélateur، نهار نحب نستهلكهم نجبدهم مثلا الصباح، نبريباري la crème وكل شيء ونحط عليهم، نحشيهم ب les crèmes ونستهلكهم. رايحين تلقاوهم جدد وبنان تقول طيبتيهم في هذيك الدقيقة. هذه هي الطريقة الصحيحة للحفظ. باذن الله راح نشارك معاكم les crèmes بزاف في هذا رمضان اللي عيشنا ربي ان شاء الله، وكذلك راح الى وفقني ربي راح نشارك معكم même les quiches، بهاد la pâte بعدا، تشبه هادي مالحة باذن الله. فقط القليل من الدعم تاعكم باش ما نفشلش ونزيد نقدم لكم الكثير والجميل. دمتم في رعاية الله وحفظه.